حي الله اهل البصر النشامه، حياك الله ابو حسن. عين باخوي، الله يسلمك ويحفظك ويرعاك يا طيب. يسلمك، يا هلا، يسموه حبوبي كل الله يسلمك، الله يعزك، طال عمرك اخوي. حياك الله، حياك الله ابو حسن، تفضل ابو حسن. عندي سالفة بدي اسولف فيها ابو ابراهيم. افلح افلح ابو حسن. الله يعزك ويحفظك. عندنا السويد شلون تقول بوقت المد جاري كلش قوي. عندنا نوع من السمك بالبصرة ايه؟ يسمونه ابو عليوي، تعرفه يمكن الشلق. ايه؟ هذا نستخدمه للمصموطه. ايه الشلق، الشلق. الشلجي عدل. ايه؟ هذا يوم ليام فروخ الزرار يوصيهم واحد واحد. ايه؟ لهم بويه بعد لا حد يكتب ويطفر ويشوف روحه ويدخل بالماء ويشوفه كرناده، قبل عمي ناس يعني يوصي ولاده، قبل عمي شبك يصبونه ويحطون كذا ويحطون كذا. عدل هسه القضية تطورت، الفوق تطور، صار به فن وترتيب جديد. قالوا لابويا شو تسوي؟ قال ابويا كضوا القاع، كضوا الطين، لان هسه قاموا يكهربون. الله. قاموا يضربون كذا، وانت بعد من يومك يا ابراهيم فرع. ايه. يعني يسولف ويا ولاده مجمعهم 10 ما ادري 7 عنده، ما يحس لك الا وسليه منصارين يا اخوي طحي عليهم وزنها 7 كيلوات. قال له لابويا شا هاي شنو؟ قال ابوي هاي فرقاع طاحت علينا. يا ابو ابراهيم احنا ابتلينا بافسد ما خلق الله. الله وتاريخه ما حصلنا هيك طبقه سياسية فاسدة. صدقت. فاحنا يا اخوي نوكل امرنا الى الله. احنا نريد نرجع واقول نرجع نلجا الى الله. ونعم بالله. ابو حسن ما دام يعني خابرت خليه ابقى وياي يا ابو حسن، اريد اسالك جواب امام الناس، امام الله اولا ثم امام العراقيين. قبل فترة كان اكو عندي برنامج وكان اكو ضيف موجود وسولفنا عن معاناة اهل البصرة. واذا بي يقول لي سولفنا عن السرطان، امراض السرطان المنتشرة بالبصرة. نعم نعم، اختصرها لك عدل لو مثل بسيط. ايه. مثل من محمل ذهب عدل وياك العب يا ابن عمي. مثل من محمل ذهب عدل وياك العب يا ابن عمي. البصرة والله مع احتراماتي للسيد العيداني، الرجال اشتغل، ولكن مو هاي البصرة. البصرة عانت ما عانت بزمان صدام هداه الله فكنا من عنده، ولكن البصرة ما زالت تعاني امراض السرطان. كان اتذكر بال 2016 الله شاهد 35% نسبه الامراض السرطانية، هسه تعدت. هاي ب 2011 تعدت. احنا والله لو تجي للبصره وتشوف مايها والله بس هي بعد ما نقدر نشتكي لله. ارجع واقول يراد لنا لجوء لله حقيقي عدل ولا. نعم. ويراد لها هاي العالم الله وكيلك كنس يكون كنس على امه ابيهم. الله. اذا كنس ما لها شارة. ان شاء الله. مع جل احترامي لكم وللشعب العراقي الغيور، والله الكريم لا نذب اللوم بس عليهم، نذب اللوم على الشعب، لان انا خاف احكي ويصير بخاطرك مني. والله لو ان اكو رجال عدل لا ما يظلون ساعة، ولكن يا ابن عمي الرجال ترى استشهدوا وراحوا هناك عدل، ومع جل احترامي ولو العراق ولاد، العراق ولاد، انا متفائل بخير، ولكن يا ابن عمي الاصابة اللي كانت العراق مو هينة، يعني لا نستهين بها، مدعومة ومسنوده، واللي يحكي مثل ما تفضلت ينصاك حقوق الناس، والناس تريد لقمة تعيش. هسه انت تريد تبوق، ما ايدك اقول لك بوق، ولكن انتم وفروا خدمات. يعني شو يصير عليهم لو يوفرون بطاقة تموينيه كاملة متكاملة؟ اكو واحد يحكي عني. نعم. لو ان يوفرون فرص عمل للشباب، تعيين للخريجين، اوفر مستشفيات، مدارس. عمي حرب العراق ويانا مو 8 سنوات، مو تنورنا اعتهلنا تنور داوي، ولكن ما عندنا جوع، ما عندنا جوع بايام الثمانينات، حرب اعصابنا، بس ماكو جوع، ماكو هيك جوع. الله المستعان، خير جاي ان شاء الله ابو حسن. سلامنا الك. الله سبحانه وتعالى هو المخلص. امين. هو المخلص. امين، وسلامنا لاهل البصرة الصابرين النشامه الصبورين، تحياتنا لاهل البصرة الابطال. والله حيره ويا هذول الحراميه، واحدهم مثل الزيبق، تجيبه منه يزرق منه. شلون تريده يرهم؟ يلا هذول السياسيين بيا لون تريده يجيك بلون الدين زرق، يجي بلون الدين. تريده افندي جاك افندي.